الزاويه اللي ننظر منها هو نفس السياق اللي يتكلم به وزير الداخليه، هو نفس السياق اللي يتكلم به الرئيس ماكرون، نفس السياق في نفس السياق وفي نفس الحديث، يعني تكمله لما قاله ماكرون كملوا وزير الداخليه بشكل اخر او بالفاظ اخرى او بجمل اخرى. ولكن السؤال المطروح اللي طرحته، لماذا هذا التهجم على الجزائر؟ لماذا هذا التهجم على الجزائر وفي هذا الوقت بالذات؟ هذا هو السؤال المطروح الكبير. اليوم أنا نجاوب على هذا السؤال اللي كثير من الناس ممكن يشاهدوا فينا. نقول شوف سقداء الأوليغارشية الفرنسية، الأوليغارشية الفرنسية أصحاب المال الفرنسيين لما دفعوا بماكرون أنه يشد عهدتين على أساس أنه يحافظ لهم على المصالح الاقتصادية والمالية في الجزائر. هذه الأوليغارشية لما شافت، لما بعد ما جاء رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون إلى سدة الحكم، هناك إجراءات في إطار العلاقات هذه، كاين إجراءات. واش دار رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون؟ الأوليغارشية راه يتبع. كي نبداو نشوفوا اليوم الأوليغارشية هذه او اصحاب المال خسروا في الجزائر، كانوا يدوا 18 مليار دولار من المشاريع مختلفه في الجزائر. في وقت تبون، في وقت الرئيس الجمهورية الحالي اللي هو تبون، وقف تجديد العقد شركة المترو، وقف عقد شركة تاع المياه، حصة توتال اللي كانت راح تديها من اناداركو ب 5.5 مليار دولار اخذتها الجزائر، هذه خساره. وبالتالي وزيد مجموعه المشاريع اللي كانت تديها المكاتب الدراسات الفرنسيه اللي يعني تقدر ب 10 ملايير دولار، و2.5 تاع القمح اللي كنا نجيبوه من فرنسا. كل هذه الاموال مجتمعة تعطيك 18 مليار دولار خسرتها الأوليغارشية. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية أن التبادلات الطاقوية في الجزائر في وقت تبون ما وجههاش إلى فرنسا، اداها لإيطاليا واداها إلى ألمانيا. أكثر من هذا أن التسليح الجزائري ركزوا على روسيا والصين ماشي فرنسا، وكانوا ينتظروا أننا توجهنا إلى روسيا والصين. زيد حاجة واحدة أخرى، المواقف الثابتة تاع الجزائر التي تختلف تماما مع المواقف الفرنسية في الملفات الإقليمية والدولية. ضيف إلى ذلك أن الجزائر حصرت فرنسا بالساحل. فوق هذا وذاك في الجانب آخر أن في وقت تبون، لازم نقول هذه الأرقام، في وقت تبون الورقة تاع 200,000 أو 2000 دينار أحذفت منها اللغة الفرنسية وعوضت باللغة الإنجليزية، وقرر رئيس الجمهورية بتدريس اللغة الإنجليزية في الطور الابتدائي. إذن كل هذه الأمور اللي ذكرتها اقتصادية وثقافية أثرت على الأوليغارشية ودفعت بماكرون أنه يروح يغازل تبون. جاء للجزائر يغازلوا على أساس أنه يخفف من وطأة هذه الأعباء، إلا أنه لما راح الديسكو مغرب طاولوا كاسيت تاع حسني، قال لك لا كاسيت هذيك بحثت انا شويه، قال لك هذيك الاغنيه تاع مازال ليسبوار مازال، عطاوها له داها معاه لفرنسا. وبالتالي هذا التكالب هذا اللي خرجوا في هذا الخطاب. الان الاوليغارشيه الفرنسيه عرفت باللي الرئيس ماكرون ما يخرجهاش، ودارت له كثير من الامور اللي وضعوا امام استقاله وانسداد سياسي في فرنسا وازمه اقتصاديه وما الى ذلك. ومن جهه اخرى ان هذا التحامل على الجزائر وهذه الضربات، الجزائر مستفاده. تقول لي كيف مستفاده وهم يضربوا فينا؟ نقول لك مستفاده لما ندير لها قراءه صحيحه.